Welcome to my channel, Professor Trader. السلام عليكم الدراري. ان شاء الله اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد entrée اللي دخلتها في ال EURUSD، دخلتها ك sell. Okay، صراحة ال trade هذه كانت ماشي شي high proba، mais كانت واحد ال vision اللي خصها high proba توقع. Okay، يعني vision كانت high proba ولكن ال entrée اللي ما كانتش high proba. Okay، نشرح لكم ال entrée. حنا اعتمدنا على ال DXY والاول نجيو weekly. Okay، اعتمدنا ال DXY بلي marché رجع قصدينا هاد ال fair value gap ودرنا واحد rejection منا، so يعني غنطارجيتو هاد ال high هذا، يعني اوفرينا ال fair value باش نسيكيو liquidity. Okay، voilà، هادشي مشيناه طبقناه عكسو في الاورو باش نطارجيتيو des sell stop. Okay، دخلوا ال daily. شنو انتيسيبينا؟ انتيسيبينا ال daily بلي marché غيقصد لينا هاد sell stop، يعني قصد لينا هاد previous daily low اللي كنت anticipé في ال forecast البارح. والحمد لله مشى طارقات لينا previous daily low وطارقات لينا sell stop، so كانت vision صحيحه. Entrée ديالي كي كانت فيش 3 hour، كانت عندي واحد displacement 3 سوايع. الا تعاملت على as PD array ندخل من ال sell. Okay، شنو درت؟ دخلت 1 hour باش نقلب على السوينغ ديالي ندخل منو sell easy. كان هو هذا سواء كان باين كازا سو. Okay، اش درت انايا؟ شديت ال entrée ديالي حطيتها هنايا. Stop loss فين حطيتو؟ Stop loss. Okay، دابا حنا عندنا هنا اش عندنا؟ عندنا break هو هنايا وعندنا break هو هنايا. Okay، وعندنا imbalance هنا price تريد فيها، so no need ال marché يجي لينا هاد ال breakaway، so حد واحد اللي كنبغي ريجيكتي حد واحد هاد ال imbalance اللي كاين هنايا ويهبط. علاش؟ حيت هادي déjà هاد ال imbalance déjà تخادش، يعني déjà تبالانساش، so price يقدر امبالانسي هاد اللي هنايا. داكشي علاش حطيت stop loss ديالي هنايا في ال body ديالها. SL حطيت شي 1 2 بطبيعة الحال كما العادة. Okay، that's it. جا ال price اكتيفا ليا ال trade ديالي، هبط ضرب ليا sell stop، يضرب ليا ال DOL اللي كنت مطارجيتي البارح. Une fois ضرب ليا ال DOL ديالي صافي درت break even. بطبيعة الحال جا price طلع خرجني من ال trade وهبط lower، هبط ل this sell stop اللي كاينه هنايا في ال weekly. إيه، الحمد لله vision كانت صحيحه، mais trade ما كانتش، ما توفقناش فيها. Price دار داكشي اللي بغا، ماشي مشكل، نتسناو next trade ان شاء الله و يكون خير، يكون خير. L'essentiel نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ال trade هادي. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم.